في مطلع عهد جديد رأى النور يوم 7 نوفمبر 1987 تعيش بقيادة الرئيس زين العابدين بن علي بداية مسار جديد قوامه الوفاق والحرية ورد الاعتبار وتضافر جهود كل القوى الحية بالبلاد من أجل رقيها والسمو بمنزلتها. وفي غمرة هذه الاحتفالات انتظم صباح اليوم بقصر الجمهورية في قرطاج موكب مشفوع بحفل استقبال تقبل خلاله سيادة الرئيس زين العابدين بن علي التهاني بهذه الذكرى الخالدة. وكان في مقدمة المهنئين لسيادة الرئيس السيد الهادي البكوش الوزير الأول، والسيد رشيد الصفر رئيس مجلس النواب، وأعضاء الحكومة والديوان السياسي للتجمع الدستوري الديمقراطي. كما تقبل سيادة الرئيس زين العابدين بن علي التهاني من السيد ياسر عرفات رئيس اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير الفلسطينية، والرائد الركن عبد السلام جلود عضو القيادة الليبية، ومن رؤساء البعثات الدبلوماسية المعتمدين بتونس، ومن المناضلين وفي طليعتهم السيد الباهي اللدغم والدكتور الصادق المقدم. وتقبل سيادته كذلك تهاني أعضاء المجلس الأعلى للقضاء وسامي إطارات الجيش الوطني وقوات الأمن الداخلي ومفتي الجمهورية وأعضاء المجلس الدستوري للجمهورية وسامي إطارات الدولة وإطارات التجمع الدستوري الديمقراطي، والسادة محمد حرمل أمين عام الحزب الشيوعي التونسي، وأحمد المسيري أمين عام حركة الديمقراطيين الاشتراكيين، وجلول عزونة عن حزب الوحدة الشعبية، ورؤساء المنظمات القومية، وتهاني ممثلي التنظيمات الاجتماعية والثقافية وثلة من رجالات الإعلام. وكان هذا الحفل البهيج مناسبة تبادل رئيس الدولة خلالها عبارات التهاني ومشاعر المودة مع كل المهنئين الذين يمثلون مختلف فئات الشعب التونسي وكل القوى الحية للبلاد، والذين كان حضورهم جميعا في هذه المناسبة تجسيما لروح التضامن الوطني والتعلق باستقلال تونس ومناعتها، ورمزا صادقا لجو الوفاق الذي يسود تونس منذ 7 نوفمبر. هذا وكان سيادة رئيس الجمهورية زين العابدين بن علي تلقى برقية من الزعيم الفلسطيني ياسر عرفات هذا نصها: تحية الثورة وبعد، يسعدني بمناسبة العيد الوطني لتونس الشقيقة أن أقدم إليكم ومن خلالكم إلى الشعب التونسي الشقيق باسمي وباسم القيادة الفلسطينية والشعب الفلسطيني أجمل التهاني، سائلا المولى عز وجل أن يحفظكم بخير وسعادة، وأن يوفقكم في خدمة تونس الشقيقة والشعب التونسي الأبي، وفي خدمة قضايا أمتنا العربية والإسلامية العادلة. كما أغتنم هذه المناسبة المجيدة لأعرب لكم باسم شعبنا الفلسطيني المكافح عن بالغ الاعتزاز والإكبار للعلاقات الأخوية الكفاحية المتينة القائمة بين شعبين الشقيقين، وعن جزيل امتنان شعبنا ومناضليه وتقديرهم الكبير لجهودكم المخلصة ومواقف تونس المبدئية الثابتة في دعم ومساندة كفاح شعبنا العادل بقيادة منظمة التحرير الفلسطينية ممثله الشرعي والوحيد، مؤكدا لكم إصرار شعبنا القوي على استمرار نضاله وتصعيد انتفاضته المباركة في الوطن المحتل حتى يحقق كامل أهدافه الوطنية العادلة، وفي مقدمتها حقه في العودة وتقرير المصير وإقامة دولته الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس المحررة بإذن الله، مجددا لكم تهنئة القلبية الحارة، وإنها لثورة حتى النصر. كما تلقى سيادة الرئيس برقية من العقيد معمر القذافي قائد الثورة الليبية هذا نصها: إن أمركم الرئاسي بمناسبة العيد الوطني للاستقلال القاضي بتخفيض وطرح عقوبة عن أكثر من 2000 سجين واسترداد الحقوق لنفس العدد ومنح السراح الشرطي للعشرات، يعتبر تكملة لانتصار الحرية فوق أرضنا العربية، ويكتسي قراركم الشجاع الثورية الحقيقية، فلكم منا التأييد والتهاني، وإلى الأمام والكفاح الثوري مستمر.
كما أبرق بتهنيه إلى سيادة الرئيس زين العابدين بن علي عدد من ملوك ورؤساء دول شقيقة وصديقة، وكذلك أعضاء الجاليات التونسية بالخارج. ولا يفوتنا أن نشير إلى أنه في إطار الرؤية الجديدة لعيد الاستقلال يقترن هذا الحدث بداية من هذه السنة بعيد الشباب الذي أصبح يوافق 21 من مارس، وفي هذا تأكيد متجدد لتوجه ثابت وأساسي ميز ولا يزال يميز سياسة تونس الجديدة، ألا وهو العناية بالشباب وإيلاؤه المنزلة التي يستحقها في المجتمع، وفتح الأبواب والآفاق في وجهه، والتجاوب مع تطلعاته ومطامحه المشروعة. فالاحتفال بعيد الاستقلال بقدر ما هو مناسبة لاستقراء التاريخ والوقوف على بطولات الماضي وأمجاده التالدة، بقدر ما هو أيضا مناسبة لجميع التونسيين الوطنيين، وفي مقدمتهم الشباب معين تونس الذي لا ينضب لإذكاء الحماس وشحذ العزائم لمواصلة خوض غمار معركة لا تقل نبلا وقداسة عن معارك التحرير، وكفاح لا يقل ذروة عن الكفاح التحريري. إنها معركة من أجل البناء والتشييد، وكفاح في سبيل تركيز ودعم أسس الدولة التونسية العصرية المنيعة، دولة القانون والحرية والديمقراطية، دولة الكد والعمل الدؤوب، وتفاني الجميع من أجل تنمية شاملة يجني ثمارها كل التونسيين. هذا ونشير إلى أن سيادة الرئيس زين العابدين بن علي تضحية الجسام حتى حصل على هذا الاستقلال. وإثر المقابلة أدلى صاحب السمو الملكي الأمير سعود بالتصريح التالي: لقد سعدنا اليوم في لقاء فخامة الرئيس، كما سعدنا أيضا في لقائه في بلده الثاني المملكة العربية السعودية، وغمرنا فخامته بحفاوة المعتادة، وعبرنا له عن بعض ما يجوز في صدورنا الحقيقة من تقدير للحفاوة الكبيرة التي قبلنا بها. أود الحقيقة أن أنتهز هذه الفرصة أن أتقدم للشعب التونسي الشقيق ولفخامة الرئيس وللحكومة التونسية السنية بالتباريك على اليوم الوطني، ونرجو من الله عز وعلا أن يعيده على الأمة الإسلامية. مندوبين إبلاغ شكر سيادة الرئيس إلى حكوماتهم ومنظماتهم على مساعدتها لتونس في مجال مكافحة آفة الجراد الذي اجتاح كامل بلدان شمال إفريقيا. ولاحظ الوزير الأول أن هذا الوضع استوجب من بلدان والآن يستأنف العمل الوحدوي من جديد.